السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت بلا فيديو جديدة. لا فيديو تاع اليوم راح نكملوا الدرس الأول اللي هو لوجيك et méthode de raisonnement. دونك نعاودو برك ريفيزيون على واش هضرنا مع الأول. قلنا une proposition عبارة proposition تقدر تكون vrai كيما تقدر تكون faux. D'accord. شفنا تانيك لي connecteurs logiques اللي هما l'implication, équivalence, disjonction, jonction, etc. D'accord. وشفنا تانيك قلت لكم عندنا هذه الآ هكذا c'est quel que soit x quand il y a un r. D'accord. وشفنا le هذه هكذا il existe x dans arrangement. D'accord. Donc هذه قلنا عليها quel que soit يتسمى quel que soit x من r وهنا il existe au moins au moins x في هذا المجال يدير لي هذه العبارة يرجعها هكا وهكا. داكور. دوكا نروحو لي مود دو ريزونمون. باش نثبت عبارة لازم لي طرق وهاد لازم لي طرق. ناخذ لا ميثود اللي تساعدني وإذا قال لي في التمرين عطالي لا ميثود اللي لازم نمشي بها لازم عليا نمشي بها. داكور. حاجة دوزيام اللي هما مود دو ريزونمون دونك نبداو بالاولى اللي هي ديريكت. الطريقه الاولى اللي هي الطريقه المباشره كنا ديجا نستعملوها. لو بوت تاع ديريكت سي كوا كي تكون عندي ا امبليك بي. عندي une proposition A une proposition B بيناتهم implique. نقول A implique B لازم هذه كامل تكون vrai. داكور. لازم هذه كامل تكون vrai. وشنو هما لي ديمارش وشنو هما الخطوات اللي نتبعهم؟ الخطوات اللي نتبعهم on suppose que A vrai supposé بلي A vrai. D'accord. ونمونطري له البي ونمونطري لو بي بلي صحيحه. تسمى هذه نقترحها صحيحه ونروح نمونطري هذه. ناخذ ان اكزامبل باش نفهمو مليح. دونك عندي واش قالوا لكم وراهو ليكزامبل. دونك عطاونا A أصغر أو يساوي من B. داكور. A قل يساوي من B. عطالك بلي A plus B sur 2 راهي محصورة بين واش؟ بين ال A وال B. دونك عطالي هاد العبارة تسمى هذه هي ال A وهذه هي ال B. دونك راح هذه قلنا on suppose بلي هذه vrai on montre هذه. داكور. تسمى نعتقد هذه صحيحة ونروح نمونطري هذه. دونك نبدا بالأولى اللي هي A أقل من B. واش ندير؟ نزيد منها A ونزيد منها A نزيد منها A ونزيد منها A. هنا واش يولي لي 2A قال يساوي من B plus A. داكور. هنا واش تولي B plus A sur 2. هذه العبارة ديالي الأولى. نروحو لو دوزيام نفسها ناخذ A أقل من B نزيد منها A plus B قل يساوي منها 2B تولي لي A plus B sur 2 أقل يساوي من B. هذه الدوزيام. دونك
هادي بهادي نواسيهم واش تخرج لي A plus B أقل يساوي من زوج راهي أقل أو يساوي من A أقل يساوي من B راني خرجت في العبارة ديالي داكوغ هذا هو لا ميثود ديريكت لا ميثود ديريكت يتسمى تسيوبك كيفاش تلحقوا للعبارة اللي عطاوها لكم دوكا نروحو للدوزيام اللي هي كونترابوزي كونترابوزي La méthode deuxième اللي هي contraposée عندي P implique que هي نفسها l'équivalence تاع que non que implique non P واش معناتها دوكا هو يعطيك هاد العبارة نتايا بالكونترابوزي واش تروح دير تحكم non que implique non P داكوغ هذه هي باش تمونطري هذه ابدا من هذه ديرلو هاد العلاقة باش تلحق لهذه نعطيكم مثال نقولك باللي وراهم نقولو باللي 1 au carré est impair 1 au carré est pair bon pair معناتها زوجي alors 1 est pair donc مادام 1 au carré زوجي يتسمى 1 يكون زوجي داكوغ دوكا كيفاش نديرها هاد العبارة تبع قال لي نخدم بهذه تسمى واش ندير هذه نرجعها هنا بصح نرجعها بالنفي يتسمى 1 n'est pas pair هذه نجيبها هنا alors c'est implique هذه نجيبها هنا نقول له 1 au carré n'est pas pair داكوغ هذه هي واش ندير ابري واش عندي هاد الان حنايا كي نقولوا pair زوجي معناتها دوكا كي يقول لك امبير فردي هو 2 كا بلس 1 داكوغ هنا كيفاش نجي نبرهن نقول باللي الان واش تساوي قال لي ني با بير معناتها ماشي زوجي معناتها 2 كا بلس 1 داكوغ 1 au carré n'est pas pair معناتها هذا 1 au carré واش يعطيني 2 k plus 1 au carré après نكملوا démontrer هذه تولي لي 4 k au carré plus 1 plus 2 k هذه وهذه نخرج الزوج عامل مشترك واش يقعد لي 2 k au carré plus k, d'accord? Non. Oui, 2k au carré plus k plus 1, d'accord? هذا نسميه L واش يخرج 2L plus 1 شوفوا العبارة هذه ماشي نفسها هذه صافيك بينت بلي هذا امبير بينتو بلي فردي دونك واش نقولو دونك ان au carré est impair فردي après par conséquent par contraposition ceci est équivalent à c'est n au carré est pair
est pair, alors n est pair. Voilà. Donc خرج لي بلي هنا انا رحت برهنت هادي برهنت بلي ان و كاري ني با بير وخرج لي صح بلي ني با بير. هاولي خرج لي بلي ني با بير مي سي كوا مع الاخر نقولو با كونديسيون سوسي ايكيفالون بالتعادل مع الاولى يتسمى الاولى تاعي ما دامت هذه صحيحه الاولى تاعي تال صحيحه. هذا هو كونترابوزي. كونترابوزي تروح ديرهم لانفيرس ومن بعد وتزيد ديرهم الكونترير تاعهم. نروحو لابسيون. Troisième, absurde. Absurde. عندك P. عندك proposition. D'accord? باش تثبت هذه البروبوزيسيون روح ديرلها العكس تاعها. non P. D'accord? روح ديرلها العكس تاعها اثبت العكس ديالها. حتى تصيب روحك خرجت في الأولى. هذه على بالي بلي ما فهمتوش وشنو. دوك تفهموا بالمثال. صح. عندي اكزامبل قال لي زيرو n'a pas d'inverse ما عندوش مقلوب d'inverse dans R. واش معناتها؟ نقول لك الزوج l'inverse ديالو c'est 1 sur 2 4 c'est 1 sur 4 etc. est-ce que 0 عنده المقلوب تاعو 1 sur 0 c'est 0. on va voir. donc واش ندير انا نديرلو النون تاعو واش يولي لي نمونطرو لا بوزيسيون سويفون raisonnons par l'absurde, c'est-à-dire supposons que 0 a d'inverse dans R, عنده d'inverse sur R. après واش ندير il existe au moins x prime dans R. نقولو au moins existe عدد هذاك العدد اللي هو هكذا ياك. ومن بعد نجي نكمل 0 fois x prime égale à 1. 0 في الاخر واش يعطي لي 0 هذه وشنو 0 تساوي 1. اسكو كاين منها هذه كاش منها. donc ceci est absurde. Ceci est absurde. donc NC 0 n'a pas d'inverse dans R. absurde لهنا واش دير كيقول لك في التمرين بلي ديروا طريقه الابسورد روح احكم العباره اللي عطاوها لك روح ديرها لانفيرس ديالها. داكور باردون روح ديرها نون بي تما روح ديرها لا نيغاسيون ديالها ابري تخرج باللي ما داكور تخرج فيها. داكور نروحو للاخرى اللي هي ريكورونس. لا ديرنيير récurrence شفتوه ديجا سي البرهان بالتراجع. عندنا récurrence فيه الأولى deuxième troisième.
الأولى اللي هي initialisation deuxième اللي هي hérédité والتروازيام اللي هي conclusion. الحاجة الأولى initialisation واش نديرو؟ on montre que P0 est V. On montre que P0 est vrai. صحيحة. D'accord? هذه هي البداية تاعنا. نمونطريو بلي P0 صحيحة. ومن بعد واش راح ندير؟ في الدوزيام on suppose que P1 est vrai. هذه نقترحها بلي vrai. نقترح بلي P1 vrai. ونروح نمونطري واش نمونطري؟ pour un on démontre que l'insert au rang suivant P1 plus 1 واش بيه est vrai. ثم نقترح بلي هذه صحيحة ونروح نبرهن هذه. La conclusion c'est quoi? On rappelle que le principe de récurrence P1 est vrai. On rappelle que le principe de la récurrence est vrai. D'accord? هذا هو. الحاجة الأولى نمونطريو بلي P0 est vrai. الحاجة الدوزيام هذه نقترحها بلي صحيحة ونروح نبرهن P1 plus 1. الكونكلوزيون نعاود نولي للقانون تاع لو برينسيپ دو ريكورونس اي فري، معناتها تحقق لي هذا المبدأ. نشوفوا ان اكزامبل. نشوف اكزامبل. l'exemple هذا يقول لك n contient un n معناتها زوج واحد زيرو. شوفوا بون نبداو هكذا زيرو واحد زوج، ما كاش هذا عدد طبيعي تماما فيش الاخر زيرو واحد زوج ثلاثة أربعة اكسيتيرا. داكا هذا هو واش معناتها ان داخل في ان دو ان أكبر أو يساوي من ان. قال لي دو ان كبيرة ولا تساوي من ان. الحاجة الأولى واش راح نديرو؟ pour la première chose اللي هي on va montrer par récurrence que pour n égale à 0 n égale à 0 واش عندي؟ on a الحكمة هذه 2 0 أكبر من 0. 2 0 c'est quoi? c'est 1 أكبر من 0. معناتها هذه est vrai. معناتها P0 est vrai. صحيحة. Après deuxième c'est on va نقولوا بلي P1 est vrai et montre P1 plus 1. هذه كيفاش نوضحها ولا كيفاش نبينها؟ تبعوا معي. هنايا عندكم دوزان، هنا عندكم متراجحة. الحاجة الأولى عندك متراجحة، ما عندكش مساواة. داكوغ؟ تما واش دير؟ دوزان أكبر من الآن. ركز دوكا نروح ندخل تولي لي ان بلس ان
أكبر من ان بلس ان. صح؟ هكذا. هادية نورمالمون نلحق لهادي، بصح أنا نبدا من هادي. دو زان أكبر من ان. نشوف هنا اسكو نزيد منها واحد ونزيد منها واحد. هنا نزيد الواحد يخرج لي هذا الشرط، صح هذا الشرط ما يخرج ليش، لازم نضربو في اثنين. اضرب في اثنين. 2 في 2 ان اكبر يساوي من 2 ان. هكذا. ابري هذه واش تولي لك؟ تولي لك 2 ان بلس 1 اكبر من 2 ان. حققت هذا الشرط، مي هذا ما خرجليش. داكوغ. واش ندير؟ دو زان نقول لك الأ كبيرة من البي. داكوغ. نقول لك بلي البي كبيرة من السي. هادية واش تقول لي؟ معناتها الأ راهي كبيرة من السي. داكوغ. أ كبيرة من بي، بي كبيرة من سي، ألوغ أ كبيرة من سي. هنا عندنا بالتعدد دو زان أكبر من ان بلس ان. تسمى هنا بالتعدد رانا خرجنا. وأخيرا نقولو بلي دونك بي بلس ان. Donc 1 plus 1 est vrai. D'accord? Est vrai par le principe de récurrence. P1 est vrai pour tout 1 supérieur ou égal à 0. D'accord? Et c'est هذه هي الأخرى، la méthode الأخرى ديالنا. Merci.